ايه اغرب موقف حصل لك وانت شغال اوبر؟ بص انا حصل لي موقف وانا شغال ليفت. جات لي رحله فيها 4 او 5 ستوبس مش فاكر، هوريها لك، هحطها لك دلوقتي هنا في سكرين شوت. ركبت معايا بنت، قالت لي بص انا ببيع تيشرتات اونلاين وجالي كذا اوردر، فانا نازله اوزعهم بس انا مش معايا عربيه، فعايزه اخد اوبر اوزع بيهم اوزع الاوردرات وترجعني على البيت. فقلت لها اوكي. قلت بقى انا في عقل بالي بقول دي بنت مكافحه وب100 راجل وبتعمل يعني بتجتهد وبتعمل وبتسوي. فمشيت ورا الكداب لحد باب الدار، اخدتها ورحنا مشينا في دي سي. اول واحد جه واحد اسود جنب العربيه، فتحت له الازاز اديت له بوكس اخدت فلوسه ومشت. مشيت انا بالعربيه فقلت اوكي. والتاني شكله اوحش من الاولاني، يعني شكله خطر اكتر من الاولاني. اديته بوكس وخدت فلوسه ومشت. فقلت لها هو انت بتبيعي تيشرتات؟ فقالت لي قلت لها طب ممكن توريني الديزاينز بتاعتك، انا عايز اشوف ايه اللي جوه البوكس. فقالت لي لا مش هينفع عشان الحاجات سيلد ومقفوله وملفوفه. فانا شكيت فيها على طول. وانا ماشي في دي سي كلها عربيات شرطه، قمت واقف من عربيه شرطه وقمت نازل قايل له بقول لك ايه حصل 1 2 3 انا اي ثينك ان انا بوزع دراجز، انا ماشي بوزع مخدرات. قال لي طب ويت. نزل دخل جابها من العربيه فتح البوكسز لقاها متروسه، وانا طلعت بوزع مهدرات في الشارع لناس انا ما اعرفهمش وانا ماليش. تخيل بقى لو كنت اتمسكت مثلا كان هيحصل ايه، وكنت حسبت له ازاي ان انا اوبر يعني، كان هيبقى حوار. بس الحمد لله الموضوع عدى على خير لان انا اللي وقفت واتكلمت وانا اللي نزلت واشتكيت يعني. فالموضوع عدى على خير. ده واحد من المواقف الغريبه، بس في مواقف بقى، في مواقف